Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va voir la suite de la vidéo précédente اللي كنا تكلمنا فيها على الشيما. Alors, كنا توقفنا عند les types définis par l'utilisateur et aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir les éléments complexes. Alors, كيف كتعرفوا كنا شفنا les éléments simples. Aujourd'hui, on شوفوا les éléments complexes. Pour les éléments simples, قلنا هما اللي يعني كيسيبورتيو du texte, يعني ما فيهمش des sous-éléments, ما فيهمش des attributs. Alors les éléments complexes, c'est tout simplement le contraire. يعني انهم يقدروا يحتويوا على des sous-éléments ou bien des attributs. بالنسبة للا syntaxe, donc كنمشي كندير xs de 2 points elements, في l'attribut name تندير le nom ديال هذاك l'élément et puis كندير la balise complex type. Alors, mais bien la balise complexe type ouvrante et fermante, quand dire la déclaration, immédiat les sous-éléments ou bien dire les attributs à la حساب شنو عندي. Ça marche. Alors, هنا غير باش نديرو واحد la comparaison ونوضح لكم مزيان. قلنا ان les éléments simples كيحتويو ديما على type simple. وفاش نقول ان type simple يعني يقدر يكون chaîne de caractères, يقدر يكون décimal, float, réel et autre chose. Ça marche. بالنسبة يعني aussi un élément simple اللي يقدر يكون تحتوي على un type défini par l'utilisateur وحتى les types définis par l'utilisateur كيتعتبروا parmi les types simples. يعني en conclusion فاش غادي نقول un élément simple يعني كنمشي كندير xsd de point element في l'attribut name تنعطي le nom ديال هذاك l'élément وفي l'attribut type تنعطي le type ديالو. هادشي الا كان يعني هادشي الا كان جاي لو تيب ديالو جاي من ليسباس دو نو. باغ كونطخ الا كان ان تيب ديفيني بار لوتيليزاتور كنمشي كنستعمل لا باليس اكس دي دو بوين سيمبل تايب وتنستعمل لا ريستريكسيون ديالي. باغ كونطخ الا كان هذاك ليليمون فيه دي سوز ايليمون او بيان دي اتريبيوت تنستعمل لا باليس كومبلكس تايب. يعني يسيفيغي باش نفهم لي زيليمون سامبل و لي زيليمون كومبلكس نعرف كيفاش نفرق بيناتهم. اوكي فيما نشوف ان ايليمون كيحتوي على سوز ايليمون ولا بيان دي اتريبيوت لا تنستعمل هاد لا باليس كومبلكس تايب ووسطها تندير لا ديكلاراسيون ديالي. الوغ في اطار هاد لي زيليمون اللي هما كومبلكس غادي نلقاو 4 ديال لي كا. يعني اما غيكون عندنا ان ايليمون فيه غير دي اتريبيوت با بلوس وقلنا ان ايليمون فاش يكونوا فيه غير دي اتريبيوت تعتبر ان ايليمون فيد. الا بقيتو عقلتو حيت لي ايليمون فيد هما اللي تيكونوا فيهم غير لي اتريبيوت. نقدر نلقى ان ايليمون فيه دي سوز ايليمون صافي يعني نلقى فيه غير لي سوز ايليمون بوحدهم. نقدر نلقى ان ايليمون فيه ان ميلونج ما بين تكست و سوز ايليمون او بيان ان ايليمون فيه تكست اي دي اتريبيوت. يعني كنلقاو 4 ديال الاحتمالات. خاصنا نعرف كل احتمال نعرف كيفاش تدار لا ديكلاراسيون ديالو. الوغ غادي نبداو بار لي زيليمون فيد. دونك اول حاجه مثلا عندي واحد ليليمون بيرسون مثلا كوم اتريبيوت باغ اكزومبل عنده لو نون عنده لو برينون. دونك هاد ليليمون بيرسون كوم اتريبيوت عنده نون برينون كيتعتبر كومبلكس تايب. دونك كنمشي كندير اكس دو 2 بوين اليمنت في لاتريبيوت نيم كنحدد السميه ديال ليليمون بيرسون et tant que فيه des attributs كنستعمل لا باليس كومبلكس تايب et وسطها ندير لا ديكلاراسيون ديال لي attributs. في اطار هنايا غادي نشوفوا كيفاش لا سانتاكس ديال لا ديكلاراسيون دي attributs. دونك كنمشي كندير اكس دي 2 بوين اتريبيوت في لاتريبيوت نيم كنعطي لو نون وفي لاتريبيوت تيب كنعطي لو تيب ديالو. بالنسبه لي اتريبيوت ديما لو تيب ديالو سي ان تيب سامبل حيت ما يمكنش نلقى ان اتريبيوت كيحتوي على دي سوز ايليمون بيان دي اتريبيوت. يعني ديما لو تيب ديالو سامبل كيكون جاي من ان اسباس دو نون نقدر هو بحد ذاته تنصيب ليه واحد لو تيب ديفيني بار لوتيليزاتور. يعني فاش نقول ان تيب سامبل نعقل عليها فاش نقول ان تيب سامبل اما تيكون ديفيني بار لوتيليزاتور ولا جاي من ان اسباس دو نون. ça marche. فاش نقول ان تيب complexe يعني un élément complexe sera automatiquement fait des sous-éléments et des attributs. Ça marche. Ensuite غادي نشوفوا quelques attributs ديال يعني quelques des attributs ديال l'instruction attribute. قلنا يعني parmi هذا كاين عندنا name وكاين عندنا type. كاين عندنا حتى l'attribut default. هاد l'attribut default كنحدد به la valeur par défaut. Bien sûr la valeur par défaut خاصها تكون تريسبكتي لو تيب دو دوني ديال هذاك l'attribut. وكاينه كاين حتى l'attribut use. هاد l'attribut use كنحدد به l'obligation. واش هاد l'attribut il est obligatoire ولا il est optionnel ولا ainsi de suite. نورمالمون هاد use كتاخذ 3 ديال لي فالور. اما required اللي كنعني بها obligatoire ولا optional كنعني بها optional نقدر نديرو ما نديروش. وكاين حتى واحد لا فالور اخرى سميتها prohibited. هاد لا فالور هادي يعني كيقول لي interdit يعني je peux pas le déclarer.
ça marche. Donc فيما كنبغي نديكلاري ان اتريبيو كنمشي كنستعمل اكسس دي دو بوين اتريبيوت في لاتريبيو نيم كنحدد لو نون ديالو. باغ اكزومبل هنا عندي واحد ليليمون بيرسون فوالا عندكم اتريبيو يعني سميتو نون بالنسبه لو تيب ديالو string وبالنسبه لوبليغاسيون il est obligatoire d'être déclaré في لو دوكيمون XML. ça marche. هنا كاينه واحد لا نوسيون اللي مهمه بزاف تقولك بان لا ديكلاراسيون دي ساتريبيو doit être placée après la définition des types complexes. c'est-à-dire حنا فاش غادي نشوفو par la suite قلنا بان ان élément يقدر يكون فيه دي سوز éléments يقدر يكون فيه دي ساتريبيو. supposons كان عندنا ان élément personne مثلا عندكم اتريبيو genre اوكي عنده واحد سوز élément سميتو non. ça marche. دونك هذا كيتعتبر complex type يعني في لا باليس وسط لا باليس كومبلكس تايب ديما تنسبق ليليمون عاد تنسبق لاتريبيو. يعني فاش يقولك ابري لا ديفينيسيون دي تيب كومبلكس ديما لاتريبيو كيبقى هو الاخر في لا ديكلاراسيون. يعني فاش يكون عندي دي سوز اليمون او دي ساتريبيو تنسبق لي سيليمون هما الاولين عاد تنخلي لي ساتريبيو هما الاخرين في لا ديكلاراسيون. اوكي دونك دابا شفنا لا نوسيون ديال لي ساتريبيو كيفاش كنديكلاريوهم وشفنا لو بروميير كا ديال لي زيليمون كومبلكس بحالاش الا كان عندي ان élément vide c'est-à-dire فيه غير دي ساتريبيو. maintenant غادي نشوفوا لي زيليمون كي كونتيان دوطخ زيليمون. بالنسبه لي زيليمون اللي كيحتويو على دوطخ زيليمون ديما بلو ميم اكزامبل. يعني حنا كنخدموا غير بان اكزامبل سامبل باش نفهموا لو برينسيپ. عندي كوم دابيتود ليليمون اللي هو بيرسون ça marche. tant que فيه دي سوز éléments كي تعتبر complex type. اوكي درت فيه ان élément سميتو نون ودرت فيه ان élément اخر سميتو prénom. هنايا الحاجه جديده هما ان هاد لي سوز éléments هادو درتهم وسط واحد لا باليس سميتها séquence. بمعنى انا فاش نقول لك عندي واحد l'élément personne il contient un nom et un prénom. اوكي قلت il contient un nom et un prénom اي يعني عندي واحد لا سيكونس ديليمون ما كانش ان نون او بيان ان برينون. يعني بحال في الدي تي دي كنا كنديكلاري اليمون وكنقول واش هو سيكونس ديليمون ولا شوا ديليمون. ça marche. يعني لو ميم برينسيپ تاع هنا عندنا في الشيما. يعني انا فاش نكون كنقرا لي دوني ديالي يعني نقراهم مزيان باش نفهم لو برينسيپ حيت هاد السيكونس ديليمون شوا ديليمون الا اوبليغاتوار باش نديكلاريها. ولا لاحظتوا هنايا عندي ان élément بيرسون وسطو دي سوز éléments اللي هما دو تيب سامبل. ويقدر يكون عندي ان élément بيرسون يكون فيه واحد لو سوز élément هذاك لو سوز élément تا هو يكون دو تيب كومبلكس. يعني نقدر نلقى تيب كومبلكس فوسط تيب كومبلكس اي انسي دو سويت. يعني يسيفيغي باش نفهم الدوني ديالي مزيان ونعرف ندير لاناليز. دونك هنا تقدر تكون عندي اون سيكونس ديليمون وتقدر تكون عندي اون التيرناتيف ديليمون. الالتيرناتيف هي في الحاله فاش يكون عندي لو شوا. يعني في بلاصه سيكونس كنستعمل اكس دي دو بوين تشويس. يعني اما تنقول اما عندي هاد لو نون او بيان يقدر يكون كياخذ لو برينون. ça marche. دابا غادي نشوفوا لو كا الثالث هو لي éléments qui contiennent du texte et des attributs. نقدر نلقى ان élément فيه texte وفيه des attributs. ça marche. comme d'habitude عندنا l'élément personne qui تعتبر complex type puisque فيه des attributs. اوكي فاش تندخل لو texte je suis obligé باش نستعمل لا باليس simple. دونك كندير وسط واحد لا باليس سميتها x دي دو بوين اكستونسيون في لاتريبيو باز تنحدد string. علاش؟ حيت انا عندي تكست يعني غادي يكون عندي دو تكست اي ان ميم طون غيكون عندي ان اتريبيو سميتو ناسيوناليتي. يعني في هاد ليكزامبل هذا شنو تعطيني واحد لا باليس يعني واحد ليليمون بيرسون فيه تكست اي ان ميم طون فيه واحد لاتريبيو سميتو ناسيوناليتي. الا لاحظتوا هنايا ديما لاتريبيو تيبقى هو الاخر في الديكلاراسيون. يعني في لا ديفينيسيون ديال الكومبلكس تايب ما سبقتش لاتريبيو هو الاول عند ليكستونسيون سبقت ليكستونسيون عند لاتريبيو. يعني فاش يكون عندي تكست او اتريبيو يعني كنستعمل سيمبل كونتنت هذه لا باليس اللي كتزاد جديده وكتزاد مع هاد لا باليس ديال ليكستونسيون في لا بلاصه نحدد سترينغ. ديما تكون عندي سترينغ بيسكو غنعتمد على تكست. ça marche. غادي يبقى لينا لو ديرنيي كا هو فاش يكون عندنا لي éléments فيهم تكست وفيهم d'autres sous-éléments. ça marche. بالنسبه فاش يكون عندنا التكست مع دي sous-éléments ما تنحتاجش لهاديك simple content. يعني tout simplement في الكومبلكس تايب كنشد لاتريبيو ديالو ميكسد وتنعطيه لا فالور ترو وتنخدم دون مانيير سامبل. يعني هنا عندي ان élément سميتو بيرسون كي تعتبر كومبلكس تايب بيسكو فيه دي sous-éléments et tant que فيه تكست كنشد لاتريبيو ميكسد تنعطيه ترو. دونك
هنا درت سيكونس ديليمون، نقدر نستعمل سيكونس، نقدر نستعمل تشويس على حسب لي دوني اللي عندي انا كيفاش دايرين. وفي هاد لا سيكونس ديليمون عندي كوم سوس اليمون نو اي برينون. نقدر هنا نلقى ان اليمون اللي هو تا هو كومبلكس تايب، في هاد لو كا تا هو كنعاود ندير وسطو كومبلكس تايب وكنعاود نديكلاري ان في دو سويت، يعني كيبقى داكشي ستركتوري. فماش الريزولتا اللي غادي يقدر يكون عندنا في هاد ليكزامبل هو ان عندنا هاد ليليمون بيرسون فيه تكست، الى لاحظتوا هنايا جو سوي، وهنا عندنا لا باليز نون فيها الوفي اي لا باليز برينون فيها معاذ. ساماش دونك فوالا حنا تقريبا هنا كملنا لي كا ديال لي فيليمون كومبلكس. دونك هادشي شنو كاين شفنا لي فيليمون سامبل، شفنا لي فيليمون كومبلكس، وشفنا لي اتريبيو، وشفنا كيفاش نديفينيو ان تيب propre، يعني ان تيب يكون ديفيني بار لوتيليزاتور، ما كنجيبوش من ليسباس دو نون. مي بيان سور كيف قلنا ميم في ما كنجيبوش من ليسباس دو نون، ولكن راه كنعتمدوا على واحد لو تيب اللي جاي من هذاك ليسباس دو نون، حيت ما يمكنش نصايب شي حاجه غير هكاك، ضروري خاصنا نعتمد على شي دوني ديجا اكزيستون. دابا الحاجه اللي كتبقى الاخرى هي لا ديكلاراسيون دي انديكاتور دوكورونس. Alors, بالنسبة la déclaration des indicateurs d'occurrence هي كتمكنني باش نكونترولي لي نومبر مينيمال et maximal d'occurrence ديال واحد ليليمون. إلا لاحظتوا في دي تي تي كيف قلنا بأنها ليميتي، كنلقاو عندي إما 0 1 ou bien 1 ou n ou bien 0 n. Par contre في الشيما donc il y a plus étendu، نقدر نحدد واش بغيتها تبان une fois deux fois et ainsi de suite. Ça marche. Donc ديما بلو ميم exemple عندنا l'élément personne، c'est un complexe type في واحد sous-élément اللي هما le nom ou le prénom. بالنسبة le nom المين occurrence ديالو عندنا واحد، وبالنسبة الماكس occurrence ديالو 3. يعني نقدر نديكلاري un élément personne من 1 حتى 3، يعني في اقل قيمة هي 1، ونقدر نبقى غادي في الديكلاراسيون حتى 3 صافي. بالنسبه لي اتريبيو هنايا مين اوكيرونس اي ماكس اوكيرونس، يعني بار ديفو كياخذوا لا فالور 1 بحال دي تي دي، يعني بار ديفو كتكون عندي واحد، ولكن بالنسبه يعني الا بغيت نعطي ان في الشيما كنستعمل هاد الانستركسيون ديال ان باوندد. اوكي دونك كتعني ليا لانفيني. بالنسبه لهاد لا فالور هادي كتحط في الماكس اوكيرونس، يعني ما عمرني ما كنحطها في المين اوكيرونس. ساماش دونك هادونا بالنسبه لي انديكاتور دوكيرونس اللي عندنا في الشيما. واصلا هذا هو لو كور ديال الشيما، يعني ما فيش شي حاجه اللي هي دو سبيسيال. ديما كيف قلنا راه كنبقاو نتعاملوا مع لي فيليمون ومع لي اتريبيو. هنا الحاجه اللي فايده هو كنلقاو ان élément complexe et un élément simple. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo Inch'Allah.